السلام عليكم. معكم شيف اتولي جافا اس دي كا. جيش باش نحاول نعمل لكم ريزومي على الفورماسيون اللي صارت الاربعة اللي فاتت. دونك باش نبدا بشويه باش نعاود نحكي جوست على البريزونطاسيون شويه الاركيتكتور جينيرال نتاع بروجي اندرويد. دونك في بروجي اندرويد عندنا دو زونتيتي معناها مهمين برشا، اللي هي الفيو نتاعك تو سكي انترفاس يوزر انترفيس اللي باش تعملهم ليوتيليزاتور. اون بلون عندنا الاكتيفيتي بوان جافا اللي هي كلاس فيها الانتيليجنس فيها التريتمون فيها الفونكسيوناليتي الكل. دونك كيفاش تصير الليزون ما بين الانترفاس والاكتيفيتي؟ الانترفاس كيما قلنا فيها دي كومبوزون، كيما نقولوا نشوفوا هنا البوطون الشون دو تكست، كان فما دي زيماج. كل كومبوزون عنده اي دي. لي زي دي هذوما انت كي تجاوتيهم في الانترفاس نشوفهم بعد كيفاش كي تجاوتيهم في الانترفاس يفون اتر انجستري في كلاس اسمها air.java. air.java سي جينيري اوتوماتيكمون، معناها انت ما تهتمش بها كيفاش صارت الجينيراسيون نتاعها. من بعد لي زي دي الموجودين في الاير.جافا كي نحب انا نعمل موديفيكاسيون على اوبجي من الانترفاس، جوست لاكتيفيتي.جافا تاخذ الاي دي نتاع الكومبوزون هذاك من الاير.جافا وتعمل عليه تريتمون هنا انيسياليزاسيون موديفيكاسيون، جوست من بعد تعمل ابديت للفيو نتاعنا. معناها الليزون ما بين الانترفاس والاكتيفيتي موجودة اترافير فيا الاير.جافا اللي هي موجود فيهم لي زي دي نتاع لي كومبوزون الموجودين في الانترفاس. دونك باش نحاولو تو نعملو هالوورد بروجي معناها سامبل على الاخر، نشوفو كيفاش نعملو الاكزيكسيون نتاعو على ليميناتور و باهي. نبداو اول حاجة كرياسيون نتاع نوفو بروجي، فايل نيو. بالنسبة اللي ما يلقاهاش اندرويد ابليكيشن هنا ينجم يمشي يكمل يلقاها في اذر اندرويد ابليكيشن بروجيكت. نيكست نختاروا هنا الاسم تاع الابليكاسيون تاعنا، بروجيكت نيم. الباكيج نيم هو يلزم او موان فيه دو بارتي، اللي هو هنا نحن نشوفه هنا في 3 بارتي، اما يلزم او موان دو بارتي. كان نعملو اقل من 2 بارتي باش عملنا ديجا ايرور. نشوفو هنا باكيج نيم cannot start and with a dot، اذا في او موان دو بارتي. دونك باش نختارو نحن tn.insert. لهنا باش نختارو الفيرسيون تاع البيلد اس دي كا، الفيرسيون تاع الاندرويد. كيما نعرفو الاندرويد فيه دي فيرسيون ابارتير من 1.5 1.4 1.5 حتى وصلنا تو 4.1. اون جينيرال نختارو فيرسيون تاع اندرويد صغيره شوي اللي هي اون جينيرال 2.2 باش تكون كومباتيبل مع بليزيور ديفايس، مع بليزيور تليفون. دونك نختارو 2.2 كيف هنا. نيكست. هنا نختارو ليكون تاع الابليكاسيون تاعنا، نجم نعمل ايماج نحب عليها انا، سينون نختار لي زيماج الحاضرين بار ديفول هنا. نيكست. لهنا نختارو الفيو، خاطر نجم كي نعمل نوفو بروجي نجينيري فيو اوتوماتيكمون معناها، ولكن احنا باش نختارو فيو فارغ فيد. نيكست. اكتيفيتي نيم هي كيما قلت لكم الاسم تاع الكلاس activity.java. بون هنا سميناه activity.java مي نجم تسميه كيما تحب انت. نحن نجم نسموها hello activity. layout name هو الاسم تاع الفيو نتاعنا هذه، دونك نجم نسموها hello view. بون ميلزموش يكون فيه حرف ماجيسكول، دونك view. تايتل هنا الاسم تاع الابليكاسيون كي باش تظهر لنا في التليفون، معناها hello ياسين. فينيش. دونك كيما جيس لحظة برك. باهي هو بار ديفو باش يحلك الفيو نتاعك اللي هي هنا hello view.xml. دونك كيما نشوف هنا اسهل حاجه باش تعرف في الاندرويد انك تعمل هالو وورد بروجي سامبل على خاطر باش نشوف كيفاش نعمل ليكزيكسيون نتاعو، ومن بعد نشوفوا كيفاش تصير ليزون مع الاكتيفيتي. دونك بالنسبه باش نعمل اول حاجه لازم يكون عندك ديجا عندك ايميلاتور ديجا موجود مسجل عندك في الاورديناتور. نشوفوا كيفاش تعمل نوفو ايميلاتور. دونك تمشي افيدي مانجر. بالنسبه لي انا عندي تروال هنا حاضرين، دونك اللي كان هو ما عندكش تمشي تعمل نيو، تختار الاسم تيست باغ اكزومبل ولا اي حكايه.
لهنا تختار الفيرسيون متاع الاندرويد اللي هي اون جينيرال نختار 2.2 او متنجم تختار كيما تحب انتي. لهنا تختار السايز متاع الكارت ميموار. كارت ميموار معناها السيمولاسيون متاع كارت ميموار او ميجا بيت، نختار باغ اكزومبل 100 ميجا بيت. هنا باش تختار الريزوليسيون متاع الاكران، ومن بعد جوست تعمل كرييت افيدي. باهي انا مش باش نعمل كرياسيون ديجا عندي، جوست في نجم لونسي اتابع ستارت لهنا. ماشي. دونك نستناو شوية، يبدا شوية مش دقيقتين ثلاثة. ليميناتور يتلنصى مرة واحدة كهو، معناها منبقاوش كل اكزيكسيون كل تيست متاع الابليكاسيون متاعنا نعاود نسكر ليميناتور نعاود نحلو، جوست لانسيه مرة واحدة كهو. دونك اون اتوندون ليميناتور يتحل باش نعاود نفسرلكم شوية كيما قلتلكم فما الفيو متاعنا بوان اكس ام ال، فما هلو اللي كيما قلنا الاكتيفيتي، هلو اكتيفيتي كيما قلنا باش نعاود نرجع ديما نفس البرانسيب، فيو بوان هلو فيو، وهذه هلو اكتيفيتي الليزون باش تصير اترافير اير بوان جافا. اير بوان جافا سي جينيري اوتوماتيكمون، نلقاوها في الجي ام تي ان بوان سات اير بوان جافا، نلقاو فيهم لي زايدين متاع لي كومبوزون المستعملين. باغ اكزومبل هنا اللاي اوت متاعنا اللي هي الفيو متاعنا عندها اي دي هالو فيو ديجا جينيري حاضر. معناها كيفاش تصير الليزون ما بين الهالو اكتيفيتي والهالو فيو، كان نشوفو لهنا اترافير الليني هذه set content view air.layout.hello view. air معناها air الكلاس متاعنا air، layout هي هذه، من بعد عندنا hello view باش ياخد معناها الايدي هذي، معناها ليزون ما بين الكلاس جافا والفيو تصير اترافير الليني هذه set content view. باهي بالنسبه لشو نحكي لكم شويه اون كرييت، هي نقولوا نحن البروجرام برينسيبال، هي الميثود الاولانيه بالكل كيف اتر لونسي في الابليكاسيون تاعنا. دونك اي انيسياليزاسيون اي حاجه اي تريتمون اون جينيرال يصير اون كرييت. بور المومون الميثود هذه مش تحققوها تو نهار اخر نفسرها لكم شو معناها، دونك نجم نفسخوها. دونك ليميناتور كيما شفنا تحل هنا باش نتستيو الابليكاسيون تاعنا. دونك نجم نعمل run as android application، نجم نشوف اللوج هنا كيما نشوفو هنا uploading installing hello asc.apk، معناها هنا لي زيتاب نتاع الانستالاسيون نتاع الابليكاسيون تاعنا في الديفايس. نجم هناك او كيما نشوف هنا عندنا سكسيس معناها الابليكاسيون نجم نشوفو كيما شفنا جات لانسيت الابليكاسيون تاعنا في التليفون. نجم اتو مومون نجم نرجع نحلوها كومتون اي ابليكاسيون واحدة اخرى. ديزولي مش هذي هلو اي سي. جوستو باش نعاود نخدمو على كومبوزون واحد اخر. باغ اكزومبل باش نختارو البوطون. بون قبل البوطون باش نجربو نخدمو على شون دو تكست. باهي كيما شفنا هنا نجمو نعمل باش تاجوتي كومبوزونت، نجم تعمل دراك اند دروب في اللايوت نتاعك فيا لاسيستونس جرافيك. سينون عندك البوسيبيليتي باش تجينيري باش تخدم بالانترفاس نتاعك اترافير ليديتور اكس ام ال. كيما شفنا هنا تنجم تكليك دوبل كليك على الكومبوزون نتاعك باش يعطيك الكود اسوسي. كيما قلنا كل كومبوزون عنده اي دي. باغ اكزومبل هنا نجمو نبدلو الاي دي نتاعنا تكست. نجمو نعملو انيسياليزاسيون. باغ اكزومبل فرق نعملو انيسياليزاسيون تاع اندرويد بون تكست هلو. كما شوفنا هنا هلو
باش نجمو نعاودو نتستيو الابليكاسيون. الو باهي، توا باش نشوفو كيفاش نعملو كيفاش اونجير الكومبوزون هذايا اترافير الاكتيفيتي متاعنا. دونك اول حاجه باش نعملوها لازم نعمل ليزون ما بين الكومبوزون متاعنا والاكتيفيتي. دونك لازمنا نعملو اوبجي edit text، لازم يكون عندنا اوبجي edit text في الاكتيفيتي نسميوه text par exemple. هنا لازم نعمل import edit text. توا التكست هذا لازم نعملو ليزون، لوبجي نعملو ليزون تاعو مع الكومبوزون جرافيك متاعنا. دونك الحكايه هذه كل سوفي اترافير لاي دي. دونك نعمل تكست دو بوان، عندنا ميثود حاضره تلوجلنا على لي كومبوزون تاعنا اترافير الاي دي، هي find view by id. جيست نعطيها الاي دي نتاع الكومبوزون r كيما العاده بوان id بوان تكست. هنا عملنا ايرور خاطر لازمنا نعملو كاست فور سلاش دوبجي. تو نجمو نعملو تريتمون كيما نحبو نحنا، باغ اكزومبل نعملو انيسياليزاسيون مرة أخرى من هنا set text، نعملو test via activity. نجم نعاودو نلانسيو الابليكاسيون تاعنا. test via activity. دونك سي سامبل، مش حاجة صعيبة برشا. نجمو نخدمو على كومبوزون واحد اخر باغ اكزومبل البوطون كيما العادة. نمشي نشوف في اللاير نتاعي بوطون، نجوتي بوطون دوبل كليك باش نعمل الكود نتاعها. نجم نسميها لهنا اكشن كيما نشوفو. كان نرجع نقراو تبدلت لهنا اكشن كيما العادة. عندها اي دي البوطون. توا جيست باش البوطون هذيا باش نعملو لها اكسيون. لي زيتاب باش تعملها الاكسيون تاعها. لازم اول حاجة يكون عندك ميثود باش تصير فيها تريتمون public void باغ اكزومبل نسميوها my action. تنجم تسميها كيما تحب انتي view. لازم تاخد كم بارامتر view سينو باش تعملنا ايرور من بعد. هنا كيما العادة لازم نعمل import، وهنا يصير تريتمون تاع الاكسيون تاع البوطون تاعنا. ولكن تو نحنا مازلنا ما عملنا حتى شي. لازم تعمل ليزون ما بين الميثود هذيا والبوطون تاعنا. دونك يسفي ناخدو الاسم تاع الميثود نتاعنا كوبيي، ومن بعد جيست نعملو اندرويد دو بوان اون كليك نعطيو اسم الميثود سامبل على الاخر الحكاية. هنا باغ اكزومبل باش نافيشيو ميساج داليرت اللي هو اون جينيرال في الاندرويد تسمى توست. دونك سانتاكس سامبل توست بوان ميك تكست باش نعطيوها الكونتكست جينيرال تاع التوست اللي هي الاكتيفيتي نتاعنا. دونك get application context. هنا باش نعطيوها شنو الافيشاج نتاع التكست اللي باش يصير. نجم نسمي توست، وهنا الديوريشن اون ملي سكوند نجم نختارو 1 سكوند. نجم نتستيو الابليكاسيون. ديزولي
نسينا حكاية مهمة برشا اللي هي بوان شو، سينو on va rien voir. نعاود نعمل ران. ميساج دليات متاعنا التوست. تو جوست نحبو التوست متاعنا هذيك ياخذ الفالور موجودة هنا ويفيشها هي في التوست متاعنا. دونك نديكلارو ان string ch إيكالا باش ناخذ الفالور متاع التكست هذي اللي هي text point get text point to string. جوست نبدل التوست بالسي هاش. تمام. نجرب test via activity. نجم جست نبدلو هنا كليكي test via. دونك كما شفتوا الحكاية سامبل على الاخر. يسفي تختار الكومبوزون متاعك، تاخذ الاي دي متاعو، تعمل ليزون ما بين لوبجي وكومبوزون جرافيك، تعمل تريتمون متاعك. الكام تاع الابليكاسيون متاع البوطون ما نسحقيناش الاي دي خاطر جيست ليزون صارت اترافير النوم تاع الميثود، بركو هي فما ميثود اخرى تعمل ليزون تاع ما بين الاكسيون والبوطون اترافير الاي دي. جيست باش نحكي لكم على اندرويد مانيفيست بوان اكس ام ال اللي هي فيها الكونفيغوراسيون جينيرال نتاع الابليكاسيون نتاعك الكل، تو سكي الفيرسيون تاع الاس دي كا، تو سكي لي زاكتيفيتي الموجودين عندك. في الكام تاعنا احنا عندنا اكتيفيتي واحده دونك باش نلقاو واحده برك. في كاد دي كا مع كام تاع ابليكاسيون اخرى نجم نلقاو برشا بوكو داكتيفيتي. دونك سي سا en général الهالو وورد. ميرسي بور فوتر اتنسيون و ان شاء الله نكون عاونتكم شويه. سلام.